يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانك نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانك. المعز المذل الذي يؤتي الملك من يشاء أو الذي أعز بطاعة أولياءه وأذل بالمعصية أعداءه، وهو سبحانه وإن أفقر أولياءه وابتلاهم في الدنيا فإن ذلك ليس على سبيل الإذلال، بل ليكرمهم بذلك في الآخرة ويحلهم غاية الإعزاز والإجلال. واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالق.